السلام عليكم، راني حابب نسقسيكم شكون حنا les Algériens. برك l'entraîneur تاع l'équipe nationale شويه فاشل، quelques joueurs ماشي في بلاصتهم، normal صح خلاص دوكا خلاص. اليوم راح نحكيو على plusieurs façons de demander un service. كاين واحد ال genre من الاول يدهنك مليح، يدهنك بالزيت bien، ومن بعد غير يدوموندي لك un service يا تمدلو كاع واش عندك. او العزيز الغالي، وش راك؟ ça va خويا؟ لاباس؟ الله الحمد. هادي غيبة اخو، ما راك تبان ما والو، غير كيما مع الجماعة كاع يحكيو عليك، وانا قلت لهم باللي السيد وليد فاميليا صغار كاع توحشاتك. وين راك هكذا؟ سلف لي 100,000 نسحقهم. يا وانت les hommes، وانا قلت لهم انت les hommes. الله يحفظك خويا العزيز. يبان شويه نقصرو، ماكش كاع تبان يا اخو. يا صح، رقية شرعية. وكاين هذاك ال genre اللي ما يحبش كاع يكسر راسو، واش يجيك direct: allô oui، السلام عليكم، واش خو؟ لاباس الحمد لله. اسمع، عندي شغل باب الزوار، توصلني؟ ما تقدرش؟ هي خو على خير. bon، انا نجيك من الاخر، ما ممكن تقول لي لا لا، vrai ما تسناش مني راح نبلعطك. كاين واحد الفئه قليله يحبوا يجوكو الغاشي، يردوا بالكم منها. يو القهوه فرغت، الحالة ما يشكر، لازم نبدا نافيغيني. ايه صاحبي، هات شوي تليفون شبالي وعندك اصيولي وما عند رجعهولك. ما تقدرش؟ هو دوك تقدر، انا على بالي. شوف، زوج خفاف من التحت وحدة ثقيلة من الفوق، تقدر دوكا؟ شفت كيفاه؟ ايه صح يا خو، ايه الهدف ايه. دوكا تسحقوا papier mouchoir من الاول باش تمسحوا به الدموع، juste موراها تسحقوا هادي: السلام عليكم، في الحقيقة احتجت لكم، ربي يخليكم، ربي يحفظكم، ربي يرحم لكم والديكم، ربي ان شاء الله يعطي لكم ما تتمناو. ال chargeur تاع تليفوني اللي عندكم راح طيح لي la batterie. imaginez تبات بلا ما تفيسبوكي. حبيب بكينا على جال chargeur، على جال chargeur. دركا la façon اللي نحبها انا تاع العباد الخشان، العباد اللي vraiment هاربين: عندي شغل très important، سحقيتي chaussures Zara، اذا تسلفهم لي. par contre انا نسلف ال costume تاعي، شريتو جديد، على بالي بلي بزاف يعجبك. فيها donnant donnant، je pense y a pas mieux. لحقنا la fin تاع la vidéo. راني حايب كل واحد فيكم يشاركنا ب la façon اللي يحبها كيفاش يدوموندي un service. سلام.